السلام عليكم. ماذا خسر العالم بانحطاط المسلمين؟ للمؤلف أبو الحسن الندوي. الكتاب ده من الكتب يعني العنوان بتاعه ممكن بيغني كثيرا عن محتواه، لأن العنوان بتاعه بالفعل بيطرح سؤال الكتاب بالكامل بيحاول الإجابة عنه: ماذا خسر العالم بانحطاط المسلمين؟ المؤلف قبل ما ندخل في الكتاب أبو الحسن الندوي ده من علماء الهند، وتم كتابة الكتاب أو تم تأليفه سنة 1945، والكتاب تم طباعته في مصر سنة 1950. وكان صاحب الفضل على طباعة الكتاب أو على نشر الكتاب الدكتور أحمد أمين رئيس لجنة البحوث والترجمة. الكتاب ده مع أنه كتب مما يقرب من 70 عاما، لكني أعتقد أنه إلى هذا اليوم يعني السؤال المطروح وهو ماذا خسر العالم بانحطاط المسلمين موجود، والإجابات التي يحتويها هذا الكتاب أعتقد يعني ستكون مهمة لكل مسلم، لكل عربي، لكل من يقطن في هذه المنطقة من العالم. الكتاب ده في 5 أبواب. هنبتدي قبل ما ندخل في الكتاب هنبتدي بالمقدمة، وأعتقد أن المقدمة في حد ذاتها يعني ممكن تقول لنا جزء كبير مما يحوي الكتاب. في المقدمة يعني أو تقديم لأحد اللي قدموا الكتاب بيقول لك إن الإسلام عقيدة استعلاء، من أخص خصائصها أنها تبعث في روح المؤمن بها إحساس العزة في غير كبر، وروح الثقة في غير اغترار، وشعور الاطمئنان في غير تواكل، وأنها تشعر المسلمين بالتبعة الإنسانية الملقاة على كواهلهم، تبعة الوصاية على هذه البشرية في مشارق الأرض ومغاربها، وتبعة القيادة في هذه الأرض للقطعان الضالة، وهدايتها إلى الدين القيم والطريق السوي، وإخراجها من الظلمات إلى النور بما أتاهم الله من نور الهدى والفرقان. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. الكتاب في 5 أبواب. الباب الأول بيتكلم عن العصر الجاهلي، الباب الثاني بيتكلم عن من الجاهلية إلى الإسلام، الباب الثالث بيتكلم عن العصر الإسلامي، عصر الصحوة الإسلامية، الباب الرابع بيتكلم عن العصر الأوروبي ما بعد انحصار الإسلام، والباب الخامس شروط زعامة العالم الإسلامي أو شروط قيادة العالم الإسلامي للعالم. الكتاب بيطرح عدة أسئلة، جزء منها تاريخي، لا يركز إطلاقا على الجانب يعني زي ما بيقولوا الجانب العصبية، إذا كان عصبية دينية أو هكذا. الكتاب بيتكلم عن ليه المسلمين قيادتهم مهمة في هذا الوقت. الكتاب بيقول إن في العصر الجاهلي، عصر ما قبل الإسلام، طغت الحياة المادية على أغلب يعني مشاهد الحياة. فترى يعني العصر الجاهلي أو عصر ما قبل الإسلام، الحضارة اليونانية أو الحضارة الرومية، مع أنها كانت متطورة ومع أنها قدمت الكثير للبشرية وقدمت الكثير من العلوم والفنون والأداب وهكذا، لكنها ركزت بصورة أساسية على الجانب المادي أو النزعات الحسية، المال والطعام والتكاثر والأبنية الضخمة وهكذا، بإغفال تام للجانب الروحي. مشكلة تانية بيتكلم عنها الكتاب ان في خلال على سبيل المثال الحضارة الرومية اللي هي كانت يعني لأكثر من قرن من الزمان، كان الرومان يعني هم أسياد العالم أو لهم السيادة على العالم بعد الحضارة الإغريقية، إن هم كانوا بيعاملوا غير الرومان كمعاملة العبيد ومعاملة الخدم للجنس الرومي أو الجنس يعني الذي له الغلبة وله القدرة على القيادة. حتى في القوانين الخاصة بالإغريق أو الرومان كان هناك تفضيل للمواطن الرومي أو الإغريقي مع المواطن غير الرومي. وطبعا يمكن ده حاليا ممكن نلاحظ بعض التطبيقات حاليا حتى في العصر الحالي، ان حقوق الانسان في اوروبا وفي امريكا جيده جدا لمن يعيشون في الغرب، لكن في المقابل عندما يعني يتم تطبيقها في الشرق فترى يعني امور مختلفه خالص. الباب الثاني بيتكلم عن من الجاهليه الى الاسلام، وبيقول ليه ان كانت ظهور قياده اسلاميه للعالم مهمه،
ليه تم تحريف في بعض الديانات، وتم إدخال كثير من العبادات أو من الأشكال الوثنية وبداية المسيحية وتغييرها أو تبديلها على يد أغسطس، وإزاي تم دخول يعني أشكال غريبة جدا في الديانات الأخرى وتبديلها وتغييرها وتحريفها. وده كان يعني زي ابتداء أو زي يعني تبكير أو تمهيد لظهور الإسلام. بيتكلم عن العصر الإسلامي في الباب الثالث، وبيقول إن إزاي الإسلام في خلال أقل من 100 سنة نشر الدعوة ونشر الدين الإسلامي اللي هو لو طبقناه صح هيدي مساواة. إزاي إن في الدين الإسلامي لا فرق لعبد على سيد، ولا فرق لغني على فقير إلا بالتقوى. ازاي في العصر الاسلامي يجي سلمان الفارسي الذي ليس هو عربي وليس من قريش خالص وياخد المكانة الكبيرة. ازاي يجي بلال الحبشي مؤذن الرسول هذا العبد الحبشي وازاي ياخد المكانة الكبيرة دي في عهد العصر الاسلامي. بيقول ان حصل تغيير في البنية المجتمعية للعرب وامتدت لما حولهم من مناطق العالم. ازاي الاسلام قدر ان هو يكسر العصبية القبلية، يكسر العصبية العرقية، يكسر ان على سبيل المثال اغلب العلماء في العصر الاسلامي كانوا من غير العرب اللي هم يعني يقال ان هم هذا الدين يعني نشأ في ارضهم وبلغتهم، وكانوا هم الخلفاء وهم الامراء لفترات كبيرة من العصر الاسلامي. في الباب الرابع بيتكلم ان مع يعني اضمحلال القيادة في العالم الإسلامي لأسباب كثيرة جدا، ومن ضمنها وصول حكام ووصول يعني قادة غير أكفاء للحكم، وإن المسلمين ابتعدوا عن الجوهر الأساسي الجوهر الروحي للإسلام ومبادئ العدالة الاجتماعية والحريات والحقوق. بابتعادهم عن هذه الجوانب الروحية اللي كانت الأساس اللي بني عليها الإسلام، راحت القيادة للعصر الأوروبي أو العصر الغربي. وللأسف الكاتب بيقول أن العصر الأوروبي رجع للمادية مرة أخرى، وليست الحروب العالمية الأولى أو الثانية، الحرب العالمية الثانية 50 مليون قتيل فيها ليست ببعيد. أن العصر الأوروبي بني على مزيد من الدماء وبني على الكثير من الدماء، وتم إغفال الجانب الروحي تماما. كانت الحرب اللي موجودة في العصور الوسطى بين الكنيسة وبين الملك تحولت إلى شبه عداء مع الدين. فبالتالي هو بيقول إن عصر الاضمحلال الحالي مع وجود بالفعل نهضة اقتصادية ونهضة سياسية ونهضة علمية، لكنها بتغفل الجانب المادي أو الجانب الجانب الروحي من هذه القضية. وبالتالي فهو بيتنبأ بأن هذا العصر في طريقه إلى زوال، لأن هو بالفعل بيغفل جانب مهم جدا ألا وهو الجانب الروحي اللي هو كان صمام الإسلام أو صمام النهضة الإسلامية. في الباب الخامس بيتكلم عن شروط زعامة العالم الإسلامي للعالم وقيادة العالم، وإنه يتبوأ دوره مرة أخرى، اللي هو بيقول إنه هو مهم جدا لنهضة الإنسانية وللارتقاء بالإنسانية والرجوع للقيم الأصيلة للعالم والرجوع إلى الروح اللي كانت يعني موجودة في خلال العصور الإسلامية. هو يعني للطرافة مع إن الرجل هندي أو الحسن الندوي هندي، لكن هو بيقول إن العرب تحديدا في الجزيرة العربية ومصر والعراق وسوريا هم الذين لا بد أن يكون لهم دور القيادة في هذه الصحوة. وبيقول أنه بدون هذا الجزء للأسف من الكرة الأرضية اللي يقوم فيه الحروب وتقوم فيه المجازر والدماء، بدون نهضة هذا الجزء فلن تكون هناك صحوة إسلامية. وبيقول أن العرب كانوا هم القيادة في بداية العصر الإسلامي، ولا بد أن يكونوا هم القيادة في هذا العصر. وعلى سبيل المثال بيقول أن مصر حاضرة العالم الإسلامي وتمتاز بالعلماء يعني المفكرين الذين يمكن أن يكونوا هم القادة لهذه الصحوة الإسلامية أو القيادة الإسلامية لباقي العالم. الكتاب أنصح بقراءته، من الكتب الجميلة الممتعة، في حوالي 300 صفحة.
الكتاب ممكن ما يبقاش موجود يعني بشكل كبير. هو النسخة دي عن دار القلم في دمشق، ويعني جزا الله الشيخ أبو الحسن الندوي عنا خير الجزاء، ويعني جعلنا ممن يحاول أو يسعى لأن يعود بعصور القيادة الإسلامية الواعية الرشيدة إلى العالم، ليس فقط هذه المنطقة من العالم ولكن العالم بصورة كاملة أو كافة إن شاء الله. شكرا لكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.